السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بأفضل الأحوال. دائما في إطار المراجعة ديالنا مع الوليدات. اليوم غادي ندير لكم درس جديد نكملوا لا كونجيغاسيون باش ندوزو ان شاء الله ندوزو لا غرامير. لا كونجيغاسيون دابا وصلنا لو فيوتور سامبل. كنا درنا le présent de l'indicatif, درنا le présent des verbes du premier groupe plus le verbe être, avoir, lire, faire, venir et dire. ودرنا le passé composé des verbes du premier groupe. درنا فيه les verbes اللي كيتصرفوا بالauxiliaire être ou les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire avoir ou اللي كيتصرفوا بدوبل auxiliaire. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو فيوتور سامبل، ولكن دائما غير لي فيرب دو بروميير جروب، حيت العام الفايت تقريبا الاغلبيه داروا غير لي فيرب دو بروميير جروب، ما داروش دوزيام جروب. حنا دابا وليدات ما يمكنش غادي تعطيهم شي حاجه جديده، يعني ديما غادي تراجع معاهم غير داكشي كيف قلنا اللي دوزو باش الدماغ ديالهم ما يتبلوكاش. الوغ قلنا غنديروا دابا لي فيرب دو بروميير جروب في لو فيوتور سامبل. لو فيوتور شنو هو؟ لو فيوتور هو واحد لو طون اللي كيخلينا نهضروا على احداث اللي غادي تجي في المستقبل، اللي بمعنى le futur permet de décrire une action qui aura lieu dans l'avenir، يعني اللي غتجي في المستقبل، يعني ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. هاد لو فيرب هاد لو طون بلوتو احسن طون بالنسبه لي اللي كيعجبني انا ملي كنت صغيره. كيجيني تقريبا ساهل، واخا فيه شي حوايج اللي شويه صعاب، ولكن ان شاء الله غادي نشرحوهم وغادي غادي يجيكم كل شيء ساهل ان شاء الله. هاد لو طون شنو هو la plupart ديال لي فيرب ديال لو بروميير جروب، ماشي غير ديال لو بروميير جروب، لا بلوبار ديال لي فيرب ديالو شنو كنديروا لهم؟ كنشدوهم كنخليو لو فيرب ان انفينيتيف وكنزيدوا ليه لا تيرمينيزون ديال هذاك ديال لو فيوتور. واش فهمتي؟ ماشي غير في لو بروميير جروب، في لي 3 جروب لا بلوبار ديال لي فيرب كنخليوه ا لانفينيتيف، يعني لو فيرب كامل ب او ار في الاخر ولا اي ار ولا باش ما غادي يسالي، هو لو فيرب كما هو كنخليوه في لا بلوبار ديال لي فيرب. ما كنقولش لي فيرب كاملين، لا بلوبار ديالهم بلس لا تيرمينيزون ديال لو فيوتور. الو شنو قلنا لو فيوتور سي كوا؟ هو لو فيرب à l'infinitif plus la terminaison. قلنا le verbe à l'infinitif plus la terminaison ديال le futur. شنو هي la terminaison ديال le futur؟ la terminaison عندنا AI AS A ONS EZ ONT. هذه هي لا تيرمينيزون ديال لو فيوتور، يعني AI AS A ONS EZ ONT. بمعنى كنخليو قلنا لو فيرب كيف ما هو، بحال مثلا عندنا لو فيرب مونجي في جو، اش غنزيدو عليه اي، غتولي بحال مثلا عندنا لو فيرب مونجي، اش غنقولو؟ جو نزيدو عليه اي مونجوري. قلنا je mangerai, tu
il, nous, vous, il avec S. اش قلنا كنخليو لو فيرب كما هو manger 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 وكنزيدو la terminaison tu mangeras il mangera nous mangerons vous mangerez ils mangeront ONT هذا هو le futur simple ديال les verbes du premier groupe هكا كيكون. alors شنو قلنا كيكون le verbe à l'infinitif plus la terminaison ديال le futur simple اللي هي AI AS A ONS EZ ONT. دابا مفاهمين هذه بالنسبه لهاد لي فيرب دي بروميير جروب مفاهمين. هذه هي لا تيرمينيزون. خصك ديما ملي تكون كتقول لو فيرب لي فيرب او فيتور ديما خصك تسمع واحد غ je mangerai tu mangeras. يعني لما سمعتيش هذيك الار كيكون واحد الاغلبيه كيديروا في قلبتي في الكتوبه ديال 12000 فيرب ولا الكتوبه ديال لا كونجيغيزون غتلقاو في لا تيرمينيزون ديما كيزيدوا واحد الار. هاد اي كيزيدوا على واحد الار ار اي ار اس ار ا يعني ديما لو فيتور مرتبط بهذيك الار غي غا. واش فهمتوا؟ هذه الاغلبيه. في لي فيرب دو بروميير جروب كاين واحد الاستثناءات اللي هي بسيطه جدا انا غادي نخدمها معاكم وغادي تشوفوها غادي ان شاء الله غتفهموها بكل سهوله. هذوك الاستثناءات كتخص لي فيرب qui se terminent par y er l er ou t er. انا نشرح لكم. غنبداو بلي فيرب اللي كيساليو باش ما نجيكم صعيبه. غنبداو بهاد لي فيرب اللي كيساليو ب ال ار و تي ار. هادو بحال مثلا عندنا appeler le verbe appeler وعندنا le verbe jeter. عقلوا عليهم le verbe appeler ou le verbe jeter. من هم هاد لو فيرب هاد لي فيرب هاد لي فيرب هاد جوج بالضبط هاد جوج بالضبط كيتزادوا ليهم هنا ابولي كيولي دوبل ال وهنايا دوبل تي بالنسبه للافعال اللي فيها ال او ار تي او ار. هاد لي فيرب هادو اللي ب اي او ار و ال او ار و تي او ار ماشي غير في لو فيوتور حتى في لو بريزون كيكون عندهم واحد التصريف مغاير. دابا حنا غادي نهضروا غير على لو فيوتور. هاد لي فيرب هادو بالضبط هاد جوج كنزيدوا ابولي كنزيدوا ليها ال و جوتي كنزيدوا ليها تي يعني كيولي هنا دوبل ال و دوبل تي. مثلا غنصرفوا لو فيرب appeler. Non, je, tu, il, nous,
vous, il avec S. هاتي نقاد الكاميرا باش تبان. هاد انا غنصرفهم وغادي نوريكم شنو كيتزاد عليهم. قلنا لو فيرب ابولي اش كيولي عنده؟ قلنا كتولي دوبل ال صافي وكنديرو او ار. هاد لي دو فيرب ولا فامي ديالهم بحال رابلي rejeter يعني la famille ديال le verbe appeler ou la famille ديال le verbe jeter. Les autres verbes qui terminent avec ler ou ter ما كنديروش لهم دوبل ال و دوبل تي. هاد جوج بالضبط، غير هاد جوج صافي. الاخرين ما كنديروش لهم دوبل ال و دوبل تي، كنزيدوا لهم غير واحد لاكسون غراف هي اللي كنزيدوها. مثلا عندنا لو فيرب مثلا عندنا باغ اكزومبل عندنا لو فيرب بولي. لو فيرب بولي اش غادي يولي؟ je pèlerai, tu pèleras. فهمتوا؟ هذا بالنسبه للفيرب بولي. وشي فيرب اللي كيسالي ب تي ار مثلا عندنا لو فيرب مثلا acheter. نديرو acheter. اش غندير؟ j'achèterai. tu achèteras. وكنكملوا. واش فهمت؟ كاع لي فيرب كي se termine par ler ou ter كنزيدوا ليهم un accent grave. إلا le verbe appeler ou jeter لي كنديروا لهم double l في appeler و double t في jeter. متفقين ياك؟ اش غيبقى لينا هنايا؟ عندنا لي فيرب اللي كي se termine par قلنا y e r. y e r. les verbes qui se terminent par y e r. هاد les verbes هذاك غنحيدو منهم verbe واحد تا همايا، غنحيدو منهم verbe واحد اللي هو verbe envoyer. هاد le verbe envoyer هاد le verbe envoyer ما عنده علاقة بلو فيتور ديال لي فيرب دي بروميير جروب. يعني اننا كنخليو هذا كنخليو لو فيرب ان انفينيتيف وكنزيدو عليه لا تيرمينيزون، ما عندوش علاقة بتاتا. هذا لو راديكال ديالو بوحدو تماما. لو راديكال ديال لو فيرب envoyer شنو هو؟ هو envers. هذا هو الراديكال ديال لو فيرب envoyer. envers بمعنى انه ملي كنقولوا j'enverrai, tu
verra. واش فهمتوا؟ nous on verrons. وكنكملوا لو راديكال ديال لو فيرب انفويي ما عندوش علاقه بلي فيرب دو بروميير جروب تماما اللي كنقولوا كنخليو لو فيرب على انفينيتيف وكنزيدوا عليه لا تيرمينيزون، ما عندوش علاقه بتاتا. هذا عنده ان راديكال بوحدو اللي هو انفير، وملي كنزيدوا عليه لا تيرمينيزون كيولي انفيري، انفيرا، انفيرون، انفيرون، enverrait, EZ à la fin, enverront, ONT. واش فهمتوا؟ هذا قلنا هاد لو فيرب اكسبسيون في لي فيرب اللي كي سو تيرمين بار y er. واش فهمتي؟ دابا هاد لي فيرب اللي كتسالي y er هاهم y ER كنقسموهم ل 3 بارتي. لا بارتي الاولى هي او y ER و U y ER. لا بارتي الثانيه A y ER و لا بارتي الثالثه هي E y ER. واش فهمتوا؟ نبداو بهاد لا بارتي الاولى اللي هي او y ER و U y ER. ناخذوا منهم بحالهم هاد لي فيرب كي سو تيرمين بار y ER بحال لو فيتور بحال لو بريزون. دائما ملي كيكون واحد لو او اللي هو موي، يعني كيكون لو y من وراه واحد الاو اللي ما كيتنطق زعما موي ما عندوش الصوت، كيتبدل. كاين لي فيرب اللي كيتبدل فيهم وكاين اللي ما كيتبدلش. مثلا في لي فيرب اللي كيسالي ب او y ER و U y ER هادو ضروري هاد لو y devient un i. Y devient un i. مثلا le verbe nettoyer. Le verbe nettoyer. Le verbe nettoyer. ملي كنبغيو نصرفوه نقاد الكاميرا، ملي هاد لو فيرب نيطوايي كنبغيو نصرفوه اش كي غنديروا ليه؟ مثلا نصرفوه جو تي و il nous vous ou il avec s. je اش غادي يولي؟ انا نقول لكم اش غيولي هكا. قلنا هاد لو y غيولي اي. ديما y ملي كتكون او قبل y و او قبل y ديما هاد لو y كتولي اي. وكنكملوا غير هذه اللي كتبدل y كتولي اي صافي كنكتبوها. عاد باش نزيدوا لا تيرمينيزون. واش فهمتوا؟ لي فيرب قلنا كي سو تيرمين بار y ER كيتقسموا ل 3 جروب. كاين لو جروب اللي كيسالي ب او y ER ولا U y ER. بحال مثلا عندنا هنا نيطوايي كيسالي ب او y ER. هاد لي فيرب اللي كيساليو ب او ولا U ديما هاد الاي كنحولوها ل اي، ما فيهاش نقاش. دائما كتحول لإي وصافي. وكنكتبوا لو فيرب كامل على انفينيتيف
كنبدلو غير إيكغاك بإي وكنزيدو لا تيرمينازون ديال فيوتور. واش فهمتوني؟ إيكغاك أو إر مثلا عندنا لو فيرب، مثلا لو فيرب ناخدو بايي يلا بايي، لو فيرب بايي. اش كيوقع لي فيرب اللي كتكون عندهم إيكغاك أو إر؟ هاد لي فيرب اللي عندهم إيكغاك أو إر، هاد الإيكغاك ممكن نخليوه هكا نكتبوه كما هو، ونقدروا إيكغاك نحولوها إي. يعني هما كيتكتبوا بلي دو فاصون، يعني نقدروا نكتبوا يا إما بإي يا إما بإيكغاك. مثلا جو ونديروا كنحاول ندير لكم لي كولور باش يبان. ناخذو نخليو هذا هكا وهذا نحولوه لإي. هاد لي دو زيكريتور بجوج صحاح. دائما قلنا لي فيرب اللي كيساليو ب إيكغاك أو إر سوا كنخليو الإيكغاك سوا كنديرو لو إي. بحال لي دو زيكريتور سون جوست بحال ما كاينش خطأ. نكملو عاوتاني ندوزو لي فيرب اللي كيساليو ب او إيكغاك او إر. هادوك كيبقاو كما هما، كنشدو لو فيرب كيف ما هو وكنكتبوه ما كيتبدلش. المشكل كيكون عندنا غير في هاد الاولين، بحال هنايا ناخذوا ما كاينينش بزاف ديال لي فيرب اللي كيساليو ب او إيكغاك. مثلا ناخذوا غراسيي، غراسيي نديوش عليه راه لي فوتر قالوا لي ما كيبانش بالستيلو، حاولت نخدم اليوم بالفوتر ولكن بقى ما كنعرفش ليه مزيان. قلنا لو فيرب غراساي كيبقى كبير هاد لو فيرب كبير، ما جانيش قد هكا. واش فهمتي؟ غراساي فغي. هذا هو الدرس ديالنا اليوم ديال لو فيوتور. اشنو قلنا؟ لو فيوتور نديرو واحد الخلاصه سهله. قلنا لو فيوتور سامبل ديال لي فيرب دو بروميير جروب اللي هو شنو هو؟ كنشدو لي فيرب ا لانفينيتيف كنزيدو عليهم لا تيرمينازون ديال لو فيوتور اللي هي اي اس ا او ان اس او زد او ان تي. هذه لا تيرمينازون ديال لي فيرب ديال لو فيوتور. قلت لك كاينين ثلاثه ديال الاستثناءات. كاينين لي فيرب كي سو تيرمين بار ايغريك او ار ال او ار و تي او ار. نبداو بالتي او ار و ال او ار. هادوك لي فيرب اللي كيسالو ب ال او ار و تي او ار فيهم جوج استثناءات. لو فيرب ابولي في ال او ار و جوتي في تي او ار. قلنا جوج ديال لي فيرب ابولي و جوتي. ابولي و جوتي ديما ابولي كنديرو دوبل ال في الاخر و جوتي دوبل تي. ولي فيرب الاخرين اللي كيساليو ب ال او ار و تي او ار كنديرو ليهم ان اكسون غراف قبل ال وقبل تي باش ما كنزيدوش هذيك دوبل ال و دوبل تي. هذه بالنسبه لي فيرب qui se terminent par ال او ار و تي او ار. alors كندوزو لي فيرب qui se terminent par y او ار. y او ار كنحيدو منهم envoyer، هذا كان اليمينيو. envoyer هذاك حيت كيتبدل الراديكال ديالو، ما كنديروش envoyerai لا، كندير enverrai. كنديرو لو راديكال ديالو هو envers. envers كنزيدو عليه لا تيرمينازون. enverrai، j'enverrai، tu enverras، il enverra، nous enverrons، vous enverrez، ils enverront. وقلنا كنقسموا هذوك اللي كيساليو ب y او ار كيتقسموا لثلاثه او y او ار و u y او ار. هذوك بدون نقاش y كتحول ل i. دائما ملي كنشوف y نشوف شنو قبل منها، لا كان الاو ولا الاو كنحولوه اوتوماتيكمون ل y كتحول ل i.
دائما كنشوف كتبان لي ايكغيك في لو فيرب في ايكغيك، كنشوف قبل منه شنو كاين. كانت الاو ولا الاو كتحول لاي ايكغيك ساهله. كانت الا نقدر نكتبها هكا ونكتبها هكا، لي دو فاصون سون كوريكت. كان بالاو ايكغيك، كانت الاو قبل الايكغيك راه كتبقى ايكغيك، كتبقى هي ما كتبدلش. ساهل الدرس ديال لو فيوتور، ما فيش شي حاجه اللي هي صعيبه. انا غادي نحاول نصور هاد الدرس هذا كيف ما كاتبه، وغادي نخليه لكم مع في لا فيديو، غنخليه في الاخر ولا نحاول نلوحو في صندوق الوصف الى تلاح ليا، سينو راه نخليه في الاخر ديال لا فيديو. شوفوا انا دابا نيت كنصور فيه باش نخلي لكم الدرس مقاد. كنتمنى الدرس ديال اليوم يعجبكم وتكونوا فهمتوا معايا. نتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله، وما تنساونيش دائما بلي كومونتير ديالكم ولي لايك ديالكم. وحاجه اخرى بالنسبه لي فيديو في الاولين كنت كنلوحهم نيشان في لي جروب ديال الفيسبوك، وكانوا الناس كيلقاو مشكل انهم ما كيدخلوش لهم لابليكاسيون نيشان ديال اليوتيوب. دابا حيت كاين اللي ما عارفش واحد لا تكنيك ديال 3 بوين كتكون الفوق باش يمشي لهم لا فيديو لهذاك لابليكاسيون. دابا غادي نعدل لكم لو لين من بعد 5 ثواني، نتوركوا على لو لين 5 ثواني وغتمشي لكم نيشان لابليكاسيون ديال اليوتيوب. حيت الاغلبيه كيصيفطوا لي دي ميساج كيقولوا لي راه بغينا نديروا ابوني وما كيدخل ليناش، كيطلب لينا لو كود جيميل وهذه، وبزاف الناس ما عارفينش كيفاش يصاوبوها. الوغ انا غنعدل لكم لو لين ديال لا فيديو، وغادي نحطو لكم باش تقدروا تدخلوا نيشان لابليكاسيون يوتيوب. كنتمنى ان لا فيديو تكون نالت اعجابكم، وشكرا بزاف على لي ميساج ديالكم. وما تنساوش ديروا ابوني بالنسبه للناس اللي ما دايرينهاش، وتفعلوا زر الجرس، وبيان سور لي لايك ولي كومونتير ديالكم اللي كيحفزوني باش نعطي اكثر. شكرا بزاف وبسلام عليكم.